عاصي كانت حياته قصيرة، لكن الطريق مثل ما قلت لك دايما طويل. كان يهمه بس انه يوصل للناس بالشكل اللي هو بده اياه ويرضيه. بنطمع انه من الفولكلور نبني اشياء توصل لكل العالم. ترك مملكة من الجمال. هلا نحن في دوامة الاعمال، ما بقدر اقول لك هالعمل احسن او هالعمل احسن، انا بشوف بكل عمل في اشياء منيحة. شغله حكي عنه وبيحكي عنه لكل هالزمان. الغنية الحلوة بتفوت للقلب رأسا، ما بتهم العقل. الحقيقة مع الوقت. شو بقدر اقول لك، بفضل قصيدة على كل القصايد في الأرض، ما في شيء أحسن من كل شيء في الأرض. في نبل بتصرفه كان ونقل لي إلي. فكرنا بس بأنه نعبر عن نفسنا ببساطة، نحس أشياء ولازم نقولها، صرنا نقولها. رفل بكير.